السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ توحشتكم بزاف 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 بزاف. توحش هاد النوع ديال الفيديوهات. نحب نعطيك شويه من الصباغه ومن الكولا ومن الخيوط ومن كلشي داكشي، ونديرو شي حاجه مغايره. والله بصح انا هكا دغيا دغيا كتطلع ليا الحاجه في الراس. المهم كنتمنى انا ما نطلعش لكم في الراس. المهم البنات اليوم جايه من الخدمه، تخيلوا معايا شحال هادي في الساعه 9 تاع الليل. هادي البنات جايه من الخدمه اليوم، تعطلت بزاف بزاف في الخدمه. قلت غادي ندير واحد العشي وهكا بالزربه ديال المعكازات. لقيت واحد الكوليه وصلتني تاع ايكيا. الناس اللي بعيده عليهم ايكيا، كاينين بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا السلعه تاع ايكيا كيتقداو لكم اللي بغيتو، لي زارتيكل اللي نتوما هكا بغيتوهم كيتقداوهم لكم وكيحطوهم لكم مع شي شركه ديال الترونسبور. بصراحه انا كنتعامل مع واحد السيده الله يعمر هذا ماشي اشهار ماشي شي حاجه، انا هادشي خلصته بفلوسي غير للتوضيح، حيت كاينين الناس كيقول لك واش كدير اشهار ولا هذا. هادو ما كرهتش ندير اشهار، والله ما كرهت فين ما اختي جيبوا لي انا اشهار نديرو. ولكن واحد الحاجه خايبه، ما نقدرش نتقلد بشي حاجه ما زيناش غير حيت جاتني فابور ولا هذا نقول لكم زوينه، لا ابدا. المهم نرجعوا لموضوعنا، ولكن جيبوا لي الاشهار جيبوا لي الاشهار. باش نجي لاباس والحاله والقيامه ونقاد انا ونقاد الضفار وداكشي وماساج. دابا انا كنتخيل راسي بحال هكاك، ما جاتش معايا والله ما جات معايا. انا شي حاجه تاع السيما البريك داكشي العجاجه. المهم نحس الانوثه ما كاينش فيا، ما كايناش فيا الانوثه، انا ما تقلبوش على الانوثه فيا. المهم لقيت هاد الكليه هادي وصلتني، قلت غادي نبارطاجيها معكم من الخير. شوف سبحان الله، من النيه اصلا انني نصور لكم فيديو فيه غير واحد العشيوه ديال المعكازات. ومهم هكا على قد حالها، وما تديش على ديك الروينه الروينه. هاد البيت البنات راه مصيب من القصدير. كتقولوا لي علاش هذيك الايه تاع الايه القرانيه حطيتيها قريبه للسقف؟ البنات هاد البيت هذا من القصدير، راه هنايا راه السطح، درتها تما باش تكون بعيده ليا على ولادي باش ما ينتفوهاش. وعلى الرغم من هكا ولدي قال لي ماما بغيت نقاد لك هذاك الالف هو ما عرفتش صبعي ما عرفتش فين كاين، وعوجوا لي قطعوا لي خصني ندير ليه واحد الكولا. المهم انا يلا درت دابا واحد الكاس ديال القهوه يطيب، بغيت كاس ديال القهوه وغادي نمشي نبدل حوايجي. البنات هذه ديك اللي كنت فصلت، انا نقاد لكم الكاميرا. هذه البنات ديك اللي كنت فصلت، داك الثوب اللي كنت شريت عند مالين الكيلو، ها هو عرفتي زوينه بزاف. انا كيعجبني هذا الشيء اللي كيجي بحال هكا واسع. لبستها مع سروال كحل و سبادري وهاد الزيف. هذه البنات فصلتها عند ايمان. المهم الخياطه تاعتي اللي ديما كنشكرها لكم. هانتوما انا هذا الموديل انا اللي قلت ليها، ودرتها هكا فوق من تحت من الركبه بشوي. انا كيعجبني. انا بصراحه كيعجبني داك الشيء هكا اللي كيكون طويل ومفخفخ فيها لي بلي حتى من اللور. ها هي واش شفتوني. المهم دابا ان شاء الله قهوتي ودرتها الطيب هو الاول. ما عرفتش نحط قهوه ولا نمشي نبدل الحوايج. نمشي نبدل الحوايج ونرجع لكم. هاني جيت بدلت لبست بيجامتي، ودابا ان شاء الله غادي نهزكم هكا نحطكم هنايا مزيان. هنايا لا ماشي مزيان، نحطكم هنا هون. قلت لكم البنات، الناس اللي كيسولوني على هذا البابلي هذا، ها نتوما شفتوا شحال ضرب عندي، ما به والو، ما تقشر، ما عواج، ما وقع لي حتى شي حاجه. يعني غير زعموا عليه راه فريمون زوين. صافي غادي نصايب كاساعي تاع القهوه ونتلاقاو باش نمونطيو هادشي، عاد من بعد نديرو العشيوه تاعتنا. نبداو على بركه الله في العمل. دابا بديت كنقاد هاد الكراسه هما باش بديت هي البنات. اول حاجه غادي نبان لكم بدلت البنات الحتانيه غير هاد الكسيوه هادي، حيت بصراحه عرفتوا البيجامات تيكونوا دو بياس. الا ما طلع يعني هكا باش ما نبقاش مبرزطه معاهم، واللهم نلبس شي حاجه طويله مستوره احسن.
انا اصلا كيعجبوني هاد الكسيوات والله العظيم. يعني غالبا وليت يعني الخروج ديالي فاش كنخرج هذا مبقيتش كنلبس سراول بزاف، ماشي ما كنلبسهمش، غير ما كنلبسهمش باقي بزاف. يعني غالبا كنفضل هاد الكسيوات هادو اللي كيجيو هكا طوال ومفضفضين، فريمون كتكوني مرتاحه فيهم. البنات بالنسبه لهاد لي زارتيكل، هاد لي زارتيكل ديال ايكيا راه تقدر اي وحده فيكم تصايبهم. يعني ماشي تقول لا خاص زعما يكون معايا شي حد اللي معلم ولا لا. يا البنات هما اصلا تيعطيوك معاهم واحد الكتيب ديال الارشادات في جميع لي زيتاب اللي غادي تبعي. يعني الارشادات من الاول حتى الاخر كيقول لك ديري هذه ديري هذه ديري هذه، وحتى الفيسات كل فيس فين غادي ديري، وكل يعني كل حاجه فين غادي ديريها. صافي انا البنات انا بديت هنايا بالكراسه حيت بصراحه جاوني هما اللي هكا خديت فيهم 4. الثمن ديالهم البنات 120 درهم في ايكيا. ولكن السيده اللي كتبيعهم كتزيد شي شويه تاع عادي البنات، عرفتوا مع الثقل داكشي الله يكون في العون. بالعكس والتوضيح البنات هذا راه ماشي اشهار، ماشي زعما اشهار ولا هذا. جيت انا شاريه بفلوسي غير كنشارك معكم، فرحانه بهم وقلت نشارك معكم هذاك الشيء اللي شريت وصافي. صافي البنات هنايا غادي نبدا كنجمع في هاد الكراسه كلهم واحد بواحد. خديت 4 الكراسه كيف قلت لكم بثمن 120 درهم الواحد. الطبيله بصراحه هي اللي جاتني صعيبه حيت كبيره وثقيله يا البنات، الكاليتي تاعها واعر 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 واعر. الا بغيتو تاخذوا خذوا الطبيله حتى الكراسه الا ما عجبوكمش بلا ما تاخذوهم. حتى انا الكراسه ما عجبونيش بزاف ولكن جاوني يعني الثمن ديالهم مناسب ليا. مية البنات الطبيله خذوها زوينه وديروا معاها شي كراسه اخرين يكونوا هكا شي شويه راقيين وغاليين. انا بصراحه المهم كل واحد كيمشي على قد جهدو. من بعد البنات ما ساليت الكراسه، ما بقات لي غير الطبله هي اللي صعيبه بصراحه ما نكذبوش. صافي البنات هنا بديت كنركب في هذه الطبيله هذه. هما كيقولوا لكم يعني كل يعطيوكم كل حاجه كيعطيوها لكم بوحدها وهكا مرقمه. يعني ما عندكم فاش تجلاو ولا فاش تخنقوا زعما تقولوا لا هذه ماشي ديال هنايا، كيعطيكم داكشي اكزاكت. حتى والله الفيسات وهداك الشيء ردوا معاهم البال باش ما يطيحوش لكم بحال هكا يكونوا ولادكم كيلعبوا بهم ولا شي حاجه. حيت اي فيس خاصكم راه يعني ما غاديش تلقاوه باقي. تيعطيكم داكشي لحد في القد، يعني داكشي اللي غادي يخصكم، ما تيعطيوكمش الزياده. مثلا كيقولوا غادي نعطيو هادو بالزياده الا طاحوا ولا لا لا يا البنات، كيعطيوكم الفيسات وكل شيء بالحساب هكا محسوبين. يعني الا خاصك وحده صافي ما عندك كيما ديري تمشي تشري. والمشكل تاع هاد الشيء يا البنات هو ما تيكونش زعما الفيسات يعني تلقيهم عند الدروغري ولا تلقاي كاع غير شي حاجه قريبه مي ماشي لا مي. صافي البنات باش ما نكثرش عليكم وهذا غادي نحبس هنايا، غادي نحبس هنايا التصوير حتى نسالي هاد الفضيحه هذه اللي عندي. والله الا حريره ما بغيتش نعترف بصراحه باللي راه صعيبه ولكن ماشي مشكل. والله تنخدم فيها تنقد بابا غير انا وياها هنايا. كيعطيوكم معاهم واحد بحال واحد كيزير هذوك الفيسات باش يسهل عليكم الخدمه. المهم تيعطيكم شويه ديال الماتيريال باش تخدموا.
واخيرا يا البنات ساليت بصراحه هما ساهلين. كيعطيو لكم هذوك الكتيبات فيهم الشيمه، يعني كيفاش ما كاينش الشيط، اي فيس ولا اي حاجه كاينه بلاصتها، ما كاينش الشيط. والكتاب كيوري لكم اكزاكت هذه فين خصها تكون وهذيك فين خصها تكون. يعني تقدر اي وحده تركب شي حاجه، سواء ماريو سواء بلاكار سواء. الميده جاتني شويه صعيبه، بغات شويه ديال لافورس في التحت ديالها، ولكن ركبتها. هذا هو اللي مهم. المهم غادي ندوز باش نوري لكم واحد الحاجه. الكاليتي ديال الطبله فريمون عجبني بزاف، عجبتني. حيد هذه من هنا باش نوري لكم. البنات وخديت حتى هادو، لبست الهاديه البنات، لبست هاد الكسيوه هادي باش نكون كنصور ونكون مرتاحه. يعني ما البيجامه عرفتوا السروال هذا ما كانش ينفع. المهم هادو حتى هما خديتهم زوينين، عجبوني بحال هكا باش نصور لكم مره شي كاس شي تخربيقه في الانستغرام. المهم غادي ندور الكاميرا باش تشوفوا الطبيله كي جات. هادو يا البنات كنوري لكم حاجه بحاجه. هادو يا البنات حطيتهم هنا باش نفكرهم ما ننساهمش. هاد الكيسان هادو خديتهم ب5 دراهم الواحد، خديت 6 في الكيسان. زوينين هادوك الكيسان ديال زمان، والله مصيبين البنات يعني هكا ماشي بماكينه ولا، يعني مصيبين يدويا بزاف. هذا عرفتي كيبان لكم هذاك الزاج ديالهم ما نقيش، ولكن عجبوني بزاف. ندور لكم الكاميرا باش تبان لكم. ها نتوما يا البنات الكراسه كيف كيجيو. غادي ندير لهم باقي نغلفهم وندير لهم هذيك الفراشيه ديالهم. طبله فريمون كتجي زوينه وكبيره. حطيت هنايا هادو بصراحه غير هكا بالزربه. هذه كانت عندي ديال اكياني، خديت انا واحد المره وهاد الشميعات. المهم داكشي يعني ما عادش يبقى بحال هكا. غادي ان شاء الله نستيكي على الحاله. وهذا يا البنات هذا البلاكار هذا الصغيور انا نوري لكم. هذا يا البنات خديته، ولكن خديته انا على قبل. بصراحه ما نكذبش عليكم، انا ما عندي ما ندير بالمكياج وهذاك الشيء. انا اصلا عرفتوني يعني ما كنديرش مكياج بزاف. هذا خديته على قبل باش نحط فيه الباجاج ديالي. هذا الشيء ديال اعمال يدويه، الدونتيل وكل شيء. المهم داك التخربيق ديالي، ولكن بانت لي الكاليتي ديالو يا البنات ماشي صحيح. هو هذا الثمن ديالو كنظن ب 169 درهم، يعني ماشي زعما شي صح نيت. بغا غير بحال هكا شويه ديال المكياج وهذاك التخربيق، يعني ما بغاش شي حاجه تكون ثقيله. المهم حطيت فيه غير شي شويه ديال الباكاج ديالي داك هذا وصافي. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نوجدوا العشيوه تاعنا. كيف قلت لكم البنات هذاك البلاكار بصراحه يعني داك المجيرات ماشي بلاكار، ماشي زعما شي صحنيت وهذا. المهم انا داكشي حيت انايا دابا جربته، يعني من المره الاولى يلاه بديت كنحط فيه هذاك الشيء الثقيل، بداو هذوك المجورات يديروا عرفتي البنات عجبوني هادو. راه شريتهم من السوق ديال انزكان ب5 دراهم. لهاد الوصفه هذه البنات غادي نحتاجو 3 البيضات، معلقه ديال الحليب ولا 2 المعالق كبار ديال الحليب ومعلقه كبيره ديال الدقيق. غادي نخلطوا الخليط. وبالنسبه للحشوه تقدروا ديروا نتوما اي حشوه كاينه عندكم. انا غادي ندير شويه ديال الكفيته، نتوما ممكن ديروا طون، ممكن ديروا زبده الدجاج اللي متوفر عندكم. المهم ندوزو دابا ان شاء الله للعمل. اول حاجه البنات في هذه الوصفه هذه غادي نبدا بها انايا، هي نطيب شويه تاع الكفيته غير 10 دراهم ولا هكا. راه غادي تقدي لكم غادي واحد شويه، ممكن ديروا حتى الطون، ممكن ديروا الفلفله والخضره اللي عندكم ديروها هكاك يعني طريه بحال الفلفله ديروها طريه، ديروا نيص. انا بصراحه غادي نشحرها. عندي هنايا فلفله صفراء كنقطعها بحال هكا حيت ما كنستعملهاش بزاف، ما كنبغيهاش تخسر ليا. غادي ندير شويه ديال الفلفله الحمراء وشويه ديال الفلفله صفراء، نطيبهم هكا في زبيده وشويه ديال يعني الملحه والبزار، ونطيب الكفيته حتى هي في شويه ديال الملحه والبزار ونتلاقاو. جي معايا نقدم الوصفات ديال الطبخ في شي برنامج.
وهي ما كتحشميش. طيبتي جوج بيضات وبغيتي ديري الوصفات ديال الطبخ وما عرفتو هو نشوف ونقول لكم واحد الحاجه، ما تحقرونيش. راه العود اللي كتحقروه هو اللي كيعمل لكم عينيكم. راه ما عرفتوش الحداقه ديالي، راه عرفتي كنطيب داك الشيء شهوه منه بشهاده الجميع. خدي ما تبانوش هنايا. لا البنات بصراحه يعني عادي كنطيب عادي زعما عادي. كاينه شي شويه ديال الحداقه اصلا، ما كايناش شي مغربيه وما كايناش شي جزائريه. تحيه الناس ديال الجزائر من هنايا بعدا كيتابعوني بزاف بزاف بزاف. فما كاين ما عرفت علاش الضو هنا كتير خصنا ما عرفتش علاش. ما كاينش شي وحده ما حدكاش كلنا حادقين. غير بصح فاش كتكوني نتيا باغيه ديري حاجه راكي كديريها وكتقاديها، وإلا ما عندكش الكانه انك كطيبي داكشي اليوم ما كاين يكبر حتى اللعبه. انا بصراحه والله العظيم فاش كتكون عندي الكانه انا كنطيب بالكانه بالشهوه. الا ما راشقاش ليا راه واخا ما عرفتش شنو نطيب والله ما داكشي يجي زوين. تيجي تنقول ما زوين تيقول لي زوين ولكن انا ما عجبنيش. تيجيني بحال كيتنزوا عليا. ولكن الا كان الخاطر وكانت الكانه راه كطيبي اللي طيبتي والله العظيم تحرقت كنشم ريحه الراس المشوط ريحه الراس ديال العيد الكبير. كيف قلت لكم البنات الا كانت الكانه راه اللي طيبتوها كتجي زوينه تجي بنينه. المهم باش ما نطولش عليكم درت هنا فلفله حمراء وشويه ديال فلفله صفراء يتشحروا في زبيده والملح والبزار. غادي ندير حتى الكفيته بحال هكا ونتلاقاو باش ما نطولش عليكم الفيديو. المهم البنات هنايا الكفيته تاعتنا اللي طيبت هذا مزيان. الكفيته اللي طيبت هنايا واحد شويه ديال البصله شحرتها حتى هي. هنايا شويه تاع الفلفله. المهم نتوما ديروا اللي بغيتو. بالنسبه للناس اللي البنات راه غير انا ما كتعجبنيش الخضره خضره مي هي كتجي زوينه والله. انا ما كتعجبنيش نسمع ديك كش ما عرفتش فهمتوني ولا لا. مي بصح ما كتعجبنيش الخضره بزاف. الفلفله والبصل ما كنحملهمش خضرين تيعجبوني بحال هكا يكونوا طيبين واحد شويه هابطين مصهرين كيف كنقولوا. صافي دابا غادي ندوزو المقادير الاخرين ان شاء الله. البنات كناخذوا مقيله كنديروا فيها شويه ديال الزيت ولا شويه ديال الزبيده وكناخذوا الخليط ديال البيض والحليب والدقيق كنكبوه في المقيله بحال الشكل ديال البغرير. نقصوا عليه البوطه مزيان ونخليوها طيب واحد شويه. من بعد ما بدينا حسينا بها هكا بدات فيها الطيب دابا ان شاء الله غادي نبداو كنعمروها. غنديروا شويه ديال المايز ولدي كيعجبو المايز بزاف. هذه تاعتو غادي نكثر ليه فيها المايز. ندير شويه ديال الفلفله شويه ديال البصيله وشويه ديال الكفته. اكيد البنات ضروري من الفرماج. ندير الفرماج ديال الساندويتش وغادي نبقى انا هنا البنات ما درتش الزيت ما درتش الزبده درت غير شويه ديال الزيت البلديه وصافي غادي نخليها بحال هكا تطيب من الجوانب بجوجهم ويذوب هذاك الفرماج. صافي البنات فاش كيبدا كيذوب الفرماج وكتحمر من الجوانب بجوجهم كنحيدوها ونديروا الاخرى حتى كنساليو الخليط اللي عندنا.
وهما يا البنات من بعد ما وجدوا فريمون البنات كيجيو زوينين والله العظيم الا غير جربوهم. درت لهم معاهم شويه ديال لي شيبس وشويه ديال لاصوص هكا حاره. صافي دابا ان شاء الله نجلسوا انا وولدي نتعشاو. ويا البنات من بعد ما ساليت فريمون تيجيو زوينين زوينين. دابا ان شاء الله غادي نتعشى انا وولدي وغادي نعس حيت فريمون عييت من هاد الطبله هادي فاش بيت نمونطيها خدات ليا وقت. المهم وتا ولدي عطلت عليه العشاء. غادي نتعشاو دابا ان شاء الله وغادي نسوق. كنقول لكم شكرا لكم وشكرا على المتابعه. كنتمنى نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم والفيديو ديال اليوم عجبكم. الا عجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات ما تنساوش تخليو لي لايك تاعكم والتعليق ديالكم باش نبقى نهبط لكم مره هكا فيديو وباش ما تقنطوش ليا في القناه. المهم كنبغيكم بزاف وتصبحوا على الف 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 خير وحتى الغدا ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. كنبغيكم بزاف.